الولد المجنون ده بيدهن البنت دي باللون الاسود عشان خاطفها ومش عايز اي حد يتعرف عليها لما يشوفها، وبيقول لها استني هنا. واول ما بيمشي بتهرب بسرعه وبتفضل تمشي كتير لحد ما بتروح على مكان بعيد عنه وبتقعد على جنب، ومفيش دقيقه وبيقفشها الواد اللي خاطفها عشان هو اصلا راح يجيب حاجه من المكان ده، وبيقول لها بسبب اللي انت عملتيه ده انا هموتك من الضرب بس لما نروح. بعد كده هما ماشيين في بنت ظابط بتوقفهم وبتقول له مين دي وانت عامل فيها كده ليه، وبيكذب عليها بيقول لها احنا رايحين بس عيد ميلاد، وهي عامله مفاجاه متنكره لاختها عشان بقالها كتير ما بتشوفهاش، والظابط مش بتصدق كلامه وبتحس ان كداب، وبتاخد البنت على جنب وبتقول لها في ايه وايه اللي عامل فيكي كده، والبنت بتخاف لاذيها اكتر وما بتقدرش تعترف عليه، بس بتحط بصمات ايديها على ايد الظابط، وبعد ما بيمشي الظابط بيشوف انها حاطط بصمات على ايديها وبتحس انها صابت البصمات دي عشان توريها حاجه، وبتروح المعمل عشان تعرف البصمات دي بتاعت مين، وبعد ما النتيجه ظهرت اتصدمت لما شافت ان دي اختها الصغيره، وبتقول انا ازاي ما عرفتش ان دي اختي، وهم ماشيين بتستغل انه بيتكلم في التليفون فبتطلق البايه على الارض وبتحط رجليها فيها عشان لما تمشي بصمات رجليها تعلم على الارض ويقدروا يوصلوا لها بسرعه، وفعلا الظابط بتوصل هناك وبتلاقي بصمات اختها على الارض، بتفضل تمشي عليها لحد ما بتقدر توصل عندها وبتقبض على الخاطف على طول.